عندك مشكل 260 عند ذلك الحل. les rideaux ديال صالون ديال البيوتا باشكال والانواع ديالهم. شوفوا كاع اللوينات شحال فنين. والاثمنه ابتداء من 89 درهم. والاثمنه كيتختلفوا على حساب الثوب. الثوب ديالهم، يعني انت الا كيضاءك الضوء في البيت ولا في الصالون هذا هو الحل. ها دابا هو. الصيف جاي، بزاف ديال الناس ما كيبغيوش الشعا يدخل ليهم، ياك كاينه ولا ما كايناش؟ شوفي معايا الطول ديالهم، دي معايا. اييه. غتاخدي جوج، الثمن ديالهم هذا 100 درهم. الثوب ديالهم ما ندويش عليه، جميع اللوينات كاينين. خطير. غتاخدي جوج وكاين لوينات غتهناي زوينين. من الضوء اللي كيباسطك في البيت وفي الصالون ابتداء من 89 درهم. زومي لي اختي على اللوينات اللي كاينين شوفوا ليا، والاشكال. شوفوا ليا، شوفوا ما ليا. يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. 260 عند ذلك الحل. وشوفوا والله ليا لا ما يبقى الزواقة يدخل داك عاوتاني الضوء. تا هي. انا وكاين فيهم بزاف ديال الشكيلات. الخير موجود ولا كيطيح. انا نقيس التوب في بلاصتكم ما تحسوا به، التوب تحس به، ما يمكنش. مع دريس كيحس بكل شيء ما شاء الله. سمنقلاطوس سمنقلابا. لابا عندك غتاخذ، ما عندكش. غتاخذ. ومرحبا بكم عند 260. ديما بحيب.